ليش تأخرت. على كل القعدة معك ما بتملي. شكرا. بتعرفي يا آنسة، الواحد بس يشوف الشباب اللي مثل حكايتك طرت له الروح. بركة فيكم. شباب مكافح بياكل من عرق جبينه. الله يخليك. نيال المدام. على شو؟ بتتصبح فيكي كل يوم وبتتمسك اليوم. من لطفك. ما قلتي لي قديش عم تاخذي راتب؟ يعني مو مشكلة. تعي تعي لعندي بعطيك الدبل. تأخر أبو كيروز بالقهوة. يا أبو كيروز. لك شو بدك بأبو كيروز؟ من حسن حظنا. ما بصير، لازم تصير القهوة على الحارك. شو شغلته هو؟ بيقول المثل رب ضارة نافعة، يعني بلا القهوة هلا وخلينا نرتاح من شوفته. إذا ما بده يشتغل يروح يقعد ببيته. مو ضروري يا آنسة. لك شو هالتخبيص؟ شو هاد؟ يخبصوت على حلبة، شو هالشغلة تنحل هي؟ أبو كيروز، وين القهوة؟ عنا ما شعلنا تحت. قوم قوم، صار لك ساعة قاعد هون، شو عم تساوي؟ لك عم حل الكلمات المتقاطعة. خلصنا بقى يلا. لك دخلت دولة آسيوية 7 حروف. طالع منها شي حرف؟ الحرف الخامس إز معكوسة. مع باذنجان ما في؟ ظريفة هي ظريفة. طيب طائر أسطوري من حرفين. حرفين، طالع منه شي حرف؟ أول حرف إر وثاني حرف أخ. طائر أسطوري حرفين، أول حرف إر وثاني حرف أخ. هات غيره. إيش ما عرفتيها؟ صنديد 4 حروف. كوثر. يا تستبلي. يلا عجل خذ فنجان القهوة، كلنا أصلا نتف شعره. نتف شعره، خلينا نتفه. رحت لقيته عم يعملها على نار خفيفة، قال شو بطلع أطيب. مو مشكلة. هلا أبو كيروز خبير بالقهوة. لا تأخذنا أستاذ، أخرنا عليك بالقهوة. كنا عم نبدل قنينة الغاز. ما كنا عم نبدل قنينة الغاز. تفضل أستاذ، تفضل. يسلم. شو الريحة؟ أنا ريحة؟ شو بعرفني ريحة غريبة؟ هذا العطر اللي حاطط منه أنا. عطر؟ ريحته مثل الوزواز. شو ريحة الوزواز؟ هذا العطر جايبه من نص باريس. ليش ريحة الوزواز منين بيجيبوها؟ من نص باريس. بعدين أخي شو الوزواز بشهي. شو هذا الوزواز؟ بخ تبع الدبان. دبان هالايام مدلل. دبان زمان كانوا يجيبوا له DDT ودامون على فس فس، كان فسه وحده تلاقي الواحد قلب هو الدبان المليء. أنا برأيي أفضل دواء للدبان هو النظافة. مزبوط، الواحد يتنظف على حاله أحسن ما يبخ على حاله وزواز. لسه بيقول لي وزواز، هي ريحة عطر يا بني آدم. أنت مين جاب سيرتك يا أفندي؟ فكرت. أبو كيروز بدجدج، ما بفكر قبل ما يحكي. أستاذ، حضرتك سافرت شي لآسيا؟ معلوم، فاتلة فتل. يعني بتعرف أسماء الدول كلها؟ شو بعرف أساميها؟ بعرفها حكر بوكر. حكر بوكر؟ حلوة هي. أستاذ، دولة آسيوية 7 حروف، خامس حرف منها إز. أبو كيروز خلص فرقنا بالكلمات المتقاطعة تبعك، لو بتعرف تحلها كنا قلنا. إيه؟ لا تأخذونا. واقف واقف، قلت لي خامس حرف زين؟ معكوسة. ماليزيا. مالي أبوك يا السياحة. هات لحلك يا هات. أزلط أملط أصلع. مزبوط. رأسه يلمع أقرع. كله بلع. أقرع أصلع يلمع، أبوك يلا معاه. تنزل على الجبين. غرة غرة. هي عرفتها. ايوه، وخاصة بالهوا. امسك. يسلموا ديات استاذ. سهلة. أنا ما عاد أقدر أستنى أكثر من هيك. بكير هلا بتجي. على كل فكري بالموضوع. أنا ما إذا حبيتي تشتغلي عندي، هذا الكرت فيه رقم التليفون والعنوان والبيجر والبليب كمان. بس أنا عم اشتغل هون. ما بتكوني إلا مبسوطة. الله معك. فكري منيح. ماشي. باي. اطلع اقرع يلما، كيف زبطت معه؟ الراقصة اللهلوبة سحر كزبرة تفتتح وصلتها في كازينو النسيم. أولي على بعضي، هي لازم نحضرها. الغوريلا تعيش الوحدة والكآبة لعجزها عن استعادة مرح الطفولة. غوريلا هيك عم اقلب الصورة ولاحظ الفرق. هيك عم مرحبا استاذ جميل. اهلين ابو كيروز. شو شايفك جايب جرايد؟ ايه جايب جرايد. خلينا اياهم بعد ما تخلص منهم، بعتازهم انا. تكرم عينك. بعدين في موضوع مهم بدي اقول لك عليه. خير، شو الموضوع؟ اختك مخطوبة. الله يسامحك يا جميل، شو مخطوبة ما مخطوبة؟ شو بك اخضريت واصفريت واحمريت؟ عم نمزح معك. بدي اقول لك انه هي صغيرة وما بتفهم. ليش، شو الموضوع؟ لك شو الموضوع؟ لك هون عندكم بالشركة جوا فايت كل يوم 100 زلمة، فايت طالع، كل واحد عينه اوقح من الثاني. ايه ولا يهمك عمي ابو كيروز، اختي اخت رجال ما بينخاف عليها. لك يا ابني يا جميل، هدول الواحد منهم حيم ألفة، مدوخين الضرايب والجمارك، بقى كوثر ما بتقدر عليهم. انا اصلا ضد انه كوثر تشتغل سكرتيرة، شو الله جابرها؟ دير بالك عليها، لك اسألني انا، انا صار لي 20 سنة بشتغل آزن، ما في شركة بالبلد ما اشتغلت فيها وإلا عوني. خلص ولا يهمك ابو كيروز، انا لازم اليوم حله للموضوع. بري عليه. بلاقي ما خلص الاكل. انتظري لسه بس 5 دقائق. يا سلام على ريحة الأكل، ما في أحلى من الأكل والنوم. هلا ما في بالدنيا غير أكل ونوم، أكل ونوم. شو صار معك؟ طول بالك لسه الرز عم يقرط. من لما صارت كوثر سكرتيرة ما عاد أكلنا أكلة مستوية، كل شيء عم يقرط. القصد؟ القصد لازم يكون في حدا بالبيت يعني. ليش شو ناقصك؟ ما تطبخ أنت؟ هلا الرجال صارت مهمته إنه يطبخ؟ إن شاء الله مفتكر لي حالك رجال. طبعا. ليش قاعد لي بالبيت لك؟ ايه شغليني محل كوثر. ايه لك مشان طفش لي العالم. طفش لك العالم ليش امي؟ شو شايفه يعني خلقتي بتتعرزي؟ لا ما شاء الله عنك، وينك؟ انا ما بخلف حي الله، انت واحد قرعان. قرعان؟ انا قرعان؟ حلوه يا قرعان. امي شوفي لقلك، ما بدك تحطيني محلها لا تحطيني، بس انا بدي اختي كوثر تبطل. لك مين بده يقعد محلها؟ ايه حطي سكرتيرة. اصلا انت هذا اللي بدك توصل له، انا بعرف ليش بدك تحط سكرتيرة. امي انا ما بدي احط سكرتيرة مشاني، لا ما بدي احط مشاني، بس انا ما برضى لاختي كوثر تشتغل هيك شغله. ليش؟ اختك نازله بسلوفان؟ مسك ودي لي الكندره وجيب لي شحاطي، اوعى. سلوفان؟ ماما جميل معه حق. ليش بقى بعدين؟ ما في واحد من اللي بيجوا على الشركة بينهضموا، لا من باب ولا من طاقة. تقبريني انت، بس قولي لي اللي عم يتحركش فيكي بخرب لك البيت شيتو. يا ريت وقفت على هيك. شو في كمان؟ واحد منهم بيعطيني رقم تليفونه وبيضرب لي موعد شكل. انت قولي لي على اسم واحد منهم، شوفي شو بعمل لك فيه. عندك مثلا برهان بيك. لا برهان بيك ما بنسترجي نحكي معه، شنو قلنا عنده شغل ب4 ملايين. شفتي؟ ما بنقدر نحكي، شو الحل؟ منيا يا امي، ان شاء الله بتكفيني يا امي، شو لبق لك هالفستان. بتعرفي امي، احسن شيء احسن شيء انه تحطي سكرتيره، لازم تحطي سكرتيره. وانت ما تضربي لك على شيء واحد من هدول، هدول كلهم من ريوريه، شو بدك بهالغج الغر فرج؟ اولا كل واحد منهم ناطع صار على قفا وعم تلمع مثل طنجرة النحاس، ثانيا كل واحد منهم بفوت كرشه قبله بربع ساعة، وكل ما فشخ فشخة بنط لسانه شبر، وثالثا ورابعا وخامسا بدي فرج، بدي اياه بدي اياه وبحبه، لو قطعوني شقف والواح صابوني. خلص بقى تضربي انت وياه. مني حلوة هي شو يعني غش؟ يعني غر. وغر؟ يعني مثلك. مو حلوة. امي اصلا انا من هلا مستقيلة. ولك حدك 60,000 جهنم، شو قلتي؟ شو رأيك؟ امي امي لازم تحطي سكرتيرة. ايه امي بصيروا يحترموا الشركة. ايه امي وتحطي لها كمبيوتر وفاكس وبيجر وبليب. ايه امي وتصير تفوت لك المصنف وتقلب لك الاوراق، شغلة بتاخذ عقل، حلوة كثير. كثير امي. لك شو نسيتوا انه انا عندي شركة؟ امي هلا ابو فايز وابو ياسر رح يعارضوا، ما بيسترجوا اصلا قدامك يعارضوا. عم تشوفي للغج؟ عم شوفك. رضا، ايه انا طلبت قهوة شيء، ما بتعرف انه معي ضغط؟ المدام قالت لي جيب ثلاث قهوة. ما بدي، بدي زهورات. ما في زهورات تشرب قهوة. لا حول ولا قوة الا بالله. تفضل. حدا بيعرف كلمة كتبها ثلاث أحرف؟ سجل. دونها. طالع منها شي حرف؟ تاني حرف واو. لك ضروري تحكي؟ مو واو، جيم جيم. سجل أنسب شي مبينة. ودونها كمان بتزبط. قلت لي بتزبط لك. إذا بشوفك مرة تانية عم تحل كلمات متقاطعة ما بتكون مبسوط. بعملك مربعات مربعات، شي أبيض شي أسود، وببدأ بالأفقي بنتهي بالعامودي. أحيط عمودي خرطوش فردك أنا. يلا يا حضرات، في عندي اجتماع، تفضلوا. خير فردوس، ان شاء الله ما في شيء. لا ان شاء الله ما في شيء، بس بنتي كوثر بطلت تشتغل هون سكرتيرة بالشركة. ايه شو عليه؟ خليها ترتاح. بس مين بده يستقبل الزباين ويرد على المكالمات؟ مزبوط، هي ما فكرنا فيها. ايه بسيطة، كل يوم بيقعد واحد منا. لا هي ما بتزبط. لكن شو العمل؟ الأولاد عم يقترحوا انه نحط سكرتيرة. منحط ما منحط. أنا جاي آخذ رأيكم، بهمني رأيكم. انت بتفصلي ونحن بنلبس يا ست الكل. وانت شو رأيك أبو فايز؟ انت بتفصلي ونحن بنلبس يا ست الكل. هلا أنا جايبتكم مشان تقولوا لي انت بتفصلي ونحن بنلبس يا ست الكل، منحط ولا ما منحط؟ هلا انت شو رأيك؟ هو بصراحة نحن لازمنا سكرتيرة. منحط، بس المشكلة ما منحط. لك شبك انت وياه، تنط ما تحط، منحط ولا ما منحط؟ هو إذا كوثر بدها تترك خلينا نحط. ايه وانا بقول هيك كمان، خلينا نحط. معناتها خلينا نعمل اعلان لنحط سكرتيرة، المطلوب سكرتيرة. وانتي قلتي. كوثر كوثر كوثر، شفتي شلون؟ شفتي شلون خليت لك انك توافق انه تحط سكرتيرة؟ من زمان كان لازم نساوي هالشغلة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله اللي في رجال بالبيت وكلمته ماشية. مين قصدك؟ ابو كيروز؟ ما لك ابو كيروز، ابو كيروز، ابو كيروز ختيار، وابو فايز وابو ياسر ختايره. لك مين جاب سيرة ابو فايز ولا ابو ياسر؟ عم اقول لك واحد عندنا بالبيت. بس عرفته فرج. يخرب بيتك يخرب بيتك على هالمخ وسميك، عم تلفي وتدوري كثير يا، عم اقول لك واحد منا. جميل، عيب تحكي عن امي هيك، شو رجال؟ وليه؟ وليه؟ بشمتك كفر لك اسنانك ها؟ ما تفكري حالك انه كبرتي ونضفتي، بنزلك دم من تمك ها؟ عم اقول لك عنا بالبيت. قصدك انت؟ كوثر، ليش مو مبين علي انه رجال؟ بلا بلا، بس ماما ما بدها تحط سكرتيرة لانه انت حكيت. يخرب بيتها شو؟ ايه يخرب بيتها شو كلمتك؟ يا الله يا الله. شرفوا، تفضلوا. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم. السلام عليكم. وهي قاعدة. منيح؟ شو صار؟ مختلفين على مواصفات السكرتيرة. شلون مختلفين؟ أبو فايز بده إياها شقرة، أبو ياسر بده إياها سمرة. هو أنا ما عندي مانع تكون شقرة، بس المهم يكون جسمها محبة. شو هالحكي أنت الثاني؟ شو جسمها معبى؟ لازم تكون نحيفة مشان تتحرك بسهولة، حتى لو كانت سمرة. ايوه، وانت شو رأيك بعدي يا زريعي؟ أنا؟ أمي أنا ما عندي مشكلة إن كانت شقرة ولا سمرة، المهم تلبس قصير أو فيزون. أهلا أستاذ فرج. أهلا أبو كيروز. لو ما معي ديسك كنت عاونتك. هلا صار معك ديسك، ما افتح باب الشقة افتح. جزيرة بالمحيط الهندي، 4 حروف، تشتهر بالشاي. طالع منها شي حرف؟ ألف. أرواد. أرواد، مزبوط مزبوط. عاصمة داغستان 7 حروف. 7 حروف، طالع منها شي حرف؟ آخر 4 حروف قلعة. قلعة؟ بدي اقلع رقبتك، افتح الباب عم تفرج علي، ما هيك؟ افتح الباب، تزاولت منك. اجا فرج هلا بيحلها للمشكلة. شوفك فرج ليش تعبان كل هالقد؟ وين يا رجلي؟ كسر لك مرت عمي؟ كسر لك رجل بنتك، كسرها كسرها. قطع عمرك. طالع على الطابق السابع وحامل لي شي 100 كيلو، شلون ما بدي اتعب؟ وان شاء الله طالع على الدرج. لكن على شو بدي اطلع؟ على حمار؟ لمين اخترعوا الاسانسيرات لكان؟ مرت عمي انا معقد من الاسانسيرات، يا بتنقطع فيكي الكهرباء وانت بنصه، يا بينقطع فيكي الكبل بتسلتي من فوق لتحت، يا بتفتحي الباب بتلاقي لا في بلوط الجبل ولا اسانسير وبتتكرفتي من فوق دش لتحت، يا بتصيري كباب يا كبه نيه، اختاري. ولك خلص خلص قريضة، شو بتسود الدنيا بوشه للبني ادم. ما بيصير هالحكي يا فرج، حلك تمشي مع التطور، لازم تتعود يعني، حلك حلك يعني. ما عم جيب شي من عندي انا، هالسنة صار رايح له 8 قتلة بالاسانسيرات، 4 منهم رجال من معارفي و4 نسوان مو من معارفي. كذاب بيعرفوا. لك خلصنا بقى انت وياه. والله عاد يا عيني احسن دعاية للشركة تبعنا. شو نسيت انه نحن مستوردين نص الاسانسيرات يلي بالبلد؟ هلا خلصنا انت وياه وبلا اخذ وعطا، خلي الاستاذ فرج يدلي بدلوه. دلوه حلوة دلوه. صحيح شو القصة؟ ليش مجتمعين؟ خير يا طير. ابو كيروز، ابو كيروز، خرطوش فردي، تعا ساوي لنا قهوة. على راس ابو كيروز. قررنا نحط سكرتيرة بدال كوثر. بدل كوثر؟ عين العقل، عين العقل مرت عمو. بس مختلفين، ابو ياسر بده اياها سمرة وابو فايز بده اياها شقرة. وجميل، جميل شو بده اياها؟ انا المهم عندي تلبس قصير. ان شاء الله عمرها ما تلبس. إيه شو بدكم تجيبوا، سكرتيرة ولا عروس؟ طيب احكي، بيهمني رأيك أنا، بدنا نكتب الإعلان. هلا كل هالحكي بلا طعمة، المهم تكون بتعرف تحكي إنجليزي حكي وطبع، بتعرف كمبيوتر، وبعدين شو ما كانت تكون إن شاء الله تكون جاجة منتوفة. جاجة منتوفة؟ شو هالحكي اللي عم تحكيه؟ ضني أنت الناحية الجمالية ما بتهمك كتير. يا أخي مهمة يعني، بس ما بيجوز تحط بالإعلان أنت شقرة ولا سمرة، طويلة ولا قصيرة، بتلبس فيزون أو كعب. وبعدين يعني من شان شو هذا الكمبيوتر؟ مزبوط، نحن ما عندنا كمبيوتر. إيه شو بدنا نضلنا حوش؟ يوما ما رح نجيب كمبيوتر، يوما ما، مشان نمشي مع التطور. حلنا يعني، حلنا. مزبوط، مشان سمعة الشركة. طيب باشروا بكتابة الإعلان. مين شاطر فيكم بالتعبير؟ أنا أمي، أنا كنت الأولي بالعربي بالأول للبكالوريا. وشلون رسبت لي 3 مرات بالبكالوريا؟ لا وما أخذتها. هاي مو حجة أمي، مو حجة، هن جابوا لنا أسئلة من برات المنهاج، بعدين أديسون هذا اللي مدري شو مخترع له شي شغلة، هي يعني كان يطلع الطشي بصفة وكانوا يحطوه بآخر مقعد. أنت أبو ياسر شو رأيك؟ عدم مؤاخذة، أنا بالفصحى بهيم. وأبو فايز كمان بهيم. شو الألفاظ أنت الثاني؟ ما لقيت غير هالكلمة حتى تقولها؟ قول ضعيف. خلاص لا تواخذنا. إيه شو حكينا يعني؟ هلا ما عاد تزبط معك. هلا عاملين اجتماع طويل عريض لك، وين المشكلة؟ ما في مشكلة. أعطيهم سؤال بالإعراب واللي بيعرف يحله هو اللي بيكتب الإعلان. لك أنت شو اللي خلاك تحكي؟ روح شوف شغلك، روح. أنت شو بفهمك بالإعراب يا أبو كلمات متقاطعة؟ خلاص خلاص، رحم الله امرأ عرف حد نفسه فجلس عندها. لك صحيح أبو كيروز، اكتب عندك عاصمة داغستان محج قلعة. أبوك يا الصدفة شلون طلعت معك؟ طيب عاصفة بحرية طالع منها حرفين النقو. ولك العمى بعيونك العمى، روح من وجهي روح. لك بدنا نكتب الإعلان خلصونا. أنا مرت عمي، أنا بكتبه الإعلان. لا لا طويلتيني أمي، أنا بكتبه الإعلان. أنا بكتبه الإعلان. لا أنا بدي أكتبه الإعلان. لا أنا بدي أكتبه الإعلان. لك خلص بقى أنت وياه، لك شو صار لكم؟ بس بتعرفوا اقتراح أبو كيروز ما بوشي، مين منكم بيعرف بيت شعر؟ أنا أمي شعر؟ بتعرفي كنت حافظ لي شي 7000 بيت، شلون طاروا من مخي ما بعرف. أنا نفضولي تنفيذ ما بيهر مني ولا بيت شعر. والله لو دقيتوني 100 عصاية ما بتذكر ولا بيت. يعني كنت بتعرف لحتى تتذكر. انا بعرف مرت عمي، انا بقول. إيه ها، طلع واحد منكم بيفهم. هي قالوا، هي قالوا الاسمر شايف حاله. ما بدنا بالعامية مو حلوة. تعا تعا بكروز، تعا انت. كبسونة الخرطوشة تبع فردك انا. قول بيت شعر لشو. لما أناخوا قبيل الصبح عيسهم. بس عريب جميل. أناخو، أناخ فعل ماضي والواو شيت الجماعة. لا لا، قبل أناخو. قبل أناخو، قبل أناخو هي لما مو مهمة. ها هي العادة تبع النجار. نجار؟ هي تبع الجزم. يا فهيم يا جميل، هي حرف جزم مو تبع الجزم. 3 سنين بالبكالوريا. لا ويا ريت أخدها عريب فراج. لما مفعول فيه ظرف زمان. شفت؟ هي فرج عرفها، انت ما عرفتها، ما عرفتها. امي اعطينا سؤال غيره. خلاص ما بدي افتح فحص بكالوريا هون، فرج بيكتبوا للاعلان. والله ما بك شيء يا ابو كيروز، تاريك مثقف، خزيت العين عنك. العم ثقف ولاد الراب السخن، بس اكل فلقه من شيخ الكتاب مشان اعراب هالكلمة، بس ما شاء الله فرج زهبش. لا زهبش ولا بطيخ، اكل قتله من المدير مشان حشكو لبك. اما شو كان عندنا مدير اعدادية بالضيعه يا مرت عمي، بسببه صرت بياع بطيخ، ما بتلحقي تحكي الكلمة الا بيكون مسكك من سوالفك وشلخ وانت شليخ، وكف ياخدك وكف يجيبك، وحيط يصدك وحيط يردك، اختاري. اول شيء قدام شيخ الكتاب هداك تبعنا بيضحك الكف بيساوي خدك قد الفطيره هيك. نحن شيخ الكتاب اللي كان يعلمنا اقطع واداء رقبة، كان ينزل فيكي بالكرباج حتى يساوي جسمك مثل حمار الوحش، خطوط خطوط. نحن كان عنا معلم عربي ما بيعرف غير اللي خلقه، كان شيء انه يمرق من حدك بتلاقيه نقفك بقفا اصبعته على نقرتك نقف. ها كلكم واستاذ الفيزياء كوم، هداك امي بيقدحك بعجورة على راسك، بيحفر لك جورة ما بتلاقي راسك غيرها، عم يوشوش وأدانك عم تنقف نقف. ايش هي نقفك نقف بنقرتك ونقرته ونقرتك ونقرتك ونقرتك؟ امي انا شو دخلني، ما قلت ولا نقرا. نقرا؟ بري عليكي، صار لي ساعة عم دور عليها. لك شو هي؟ ثلاثة أفقي نافوخ بالعامية. لك انت لساتك واقف هون؟ مو انت عيطتي لي؟ أحي أحي. فرج اكتب الإعلان. معناتها خلي الموافقة لحتى نرجع أنا وأبو ياسر من حلب. ليش؟ هي فردوس مفوضة بتمون. ايه ما في مانع. واحد أفقي مخرج أفلام رعب، بلاها. اثنين أفقي مدينة دمرها الزلزال، بلاها. ثلاثة أشهر قاتل بالتاريخ، بلاها. أربعة شاعر مات مسموما، بلاها. أنا فكري كلها بلاها. أبو كيروز يلا قوم حبيبي، خلص دوامك قوم. خلينا هون مرطبين بالبيت شو. لك قوم لأضحك بعجور على راسك. يلا شرف أحي أحي. السلام عليكم. وعليكم السلام. سلامي. مهونة. وينك جميل؟ اوعى تخليهم يحطوا وحدة بشعة. ما بدك توصايها؟ خلص لك لك فكرة، بتعرفني أنا بنخبها نخب الشغلة. لك شو نقيت النكتة؟ الأغاني. لك أنا بدي أغاني. لا مرت عمي، قال هذا كتاب مهم، هيك قال لي صاحب المكتبة. متأكد؟ شو مصلحته هيك زي؟ بعدين شوفي شلون مجلدين جلد حلو، حلو منظرهم مشان المكتبة. لك وهي كمان كتاب الأغاني، كم نسخة جايب؟ لا مرت عمي هدول كذا جزء، وكل جزء كذا كتاب، مثل المسلسلات، شلون المسلسل كذا جزء، وكل جزء كذا حلقة، وكل حلقة لها موضوع. يا أمي لك شو ها؟ ليش كل الكتب كلها بدك تقريها؟ لك أنا فاضية للقراية، بس كل العالم عاملة مكتبة برستيج. شو هي برستيج؟ يعني قيمة. لا انجليزيتك ما بها شي مرت عمي، منيحة. حفظتها من كتر ما قالوها قدامي. شو هاد أمي؟ كيف تتزوج؟ يسلو بدنا، شو هاد؟ هذا وصاني عليه أبو ياسر. أبو ياسر صار متجوز 3 نسوان ولساته عم يشتري هيك كتب. قال في أساليب جديدة حابب يتماشى معها. بجوز عم يحسن مستواه الثقافي مشان ما يقعدوا يطلقوه. راسه لا. مين هتقيل الدم عم يتصل فينا 6 وش الصبح؟ شرشح على خير ان شاء الله خير يكون. الو، هذا انت؟ يعني ما بتقدر تستنى لك شي ساعة زمان حتى تبشرنا؟ ايه جيبها. يا لطيف ما اسألك غليظ. مين امي؟ لا مين في غيره، لا بيميز لا بالوقت ولا بالكلام. لك حدا بيتصل الساعة 6:30 الصبح؟ امي ليكون فرج. شو ذكية حذرتي، قال جايب لنا الجريدة شيت الإعلان اللي طلبنا فيه سكرتيرة نحن. عن جد امي؟ عن جد امي، يعني مبسوطة كثير مبروقة. طبعا مو طلع اسمنا بالجريدة. ايه دفعنا 15,000 ليرة، ليرة تنطح ليرة مشان هالشغلة. روحي روحي ساوي لي فنجان قهوة قبل ما يجي وينزع لي مراقي عند الصبح. قطاب. صباح الخير قطة. صباح النور. bonjour مرت عمي. لك bonjour، ما شاء الله حولك جاييني مثل لمح البصر على جناح الطير. لا على جناح السرعة. ما حلك، ما صار لك دقيقة متصل. اتصلت من عند السمان يلي بكعب البناية تحت. العمى لحق يفتح؟ لا أنا فيقته، قلت لحالي أحسن ما أزعجكم. أزعجتنا وخلصت. إذا بدك هلأ بمشي. لا اقعد اشرب قهوة، روحي كوثر انسفي على المطبخ ساوي فنجان قهوة يشرب معي فرج. واو. شوفي مرت عمي، شوفي هالإعلان ما أحلاه. أكيد رح يجينا شي 100 تليفون على هالإعلان يوم بترد أنت وجميل. إيه؟ لا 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 لا، بدي أنت مرت عمي، أنت الكل بالكل يا ست الكل. الله يخلي لي إياك، رح روح أنا وكوثر مشوار صغير، ابقى رد أنت وجميل. لا مرت عمي، روحي أنت وجميل وأنا وكوثر نحن بنرد على التليفون. لا عم بمزح، شبك انحمقتي؟ عم بمزح يا مرت عمي، روحي روحي وين ما بدك، روحي اختاري يا ست الكل. رن بقى شو غليظ. رن، صارت الساعة 11 ولسه ما حدا اتصل فينا. شايف؟ كنا مفكرين انه التليفونات رح تنزل علينا مثل زخ المطر، تعري ولا تليفون. أنا بدي أحكي. ألو، مين عم يحكي؟ مين بدها؟ صفوح؟ مين صفوح؟ الغالي؟ مين هو هذا الغالي؟ بالله شو؟ تضرب على الاستفتاحية شو مباركة؟ كل هولا يخرب بيته ما أبلده. مين صفو؟ شو بيعرفني قال قرايبه للغالي. مين غالي؟ ما بعرف، قال ابن عمه لصفوح. دوري ليه؟ دوري. بلا قراصة مو محسوبة. أي سمعتي؟ ألو ألو، صباح الخير. ألو ألو ألو، إيه إيه نحن صباح الفل والياسمين والورد. إيه شوفي لك شغلة، أهم شيء تكوني تعرفي كمبيوتر، شايفة كيف؟ وتضربي آلة كاتبة عربي وإنجليزي، إيه وباقي الشغلات بتحطي لنا إياها بالمصنف وبتجيبي لنا إياها. شوفي حبابة لفهمك، إيه يعني نحن طبيعة عملنا تتطلب منا انه نتاخر بالليل وقت، عرفتي شلون؟ وهذا الشيء بيتطلب منك انه ما تكوني كثير محافظة باللباس. لك لا يعني قصدي الاواعي. ايه ما في مشكلة. لا شوفي لك شغلة، بعدين الشغلة المهمة الثانية انه لازم تكوني تلبسي قصير، ايه لفوق الركبة، قديش؟ 10 20 سنتي. الراتب، اعصابك قوية، الراتب 5000 ليرة. عمرينك ما بدك بحفظوا ليه؟ شو؟ سكر التليفون. قال إذا بدها تشتغل نفس المواصفات بيطلع لها 5000 ليرة بالساعة. الحق عليك أنت الثاني، شو بدك تفلح على المخلوقة ب 5000 ليرة؟ ليش هيك محموق كثير على التليفون أنت؟ ما أنت قلت ما بيهمك الجمال، المهم تكون تعرف تقرا وتكتب. قلت هيك لأنه أختك كوثر كانت قاعدة جنبي، ما شفتني شلون قرضت لك وأنا أعمل لك على شفتك. مشي يا بابا. تليفون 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 تليفون. ايدك. الو صفوح، انت متقصدنا ولا ما هيك؟ بخرب بيتك انا. ها صفي. بخرب بيتك سأل عني. شو؟ كل هوا بلا غلاظة، منقلينك الرقم غلط. يخرب بيته ما أبلده. مين نفس صفوح؟ نفس صفوح قرايبه للغالي. معناتها نفس الغالي. نفس الغالي ابن عمه لصفوح. دوري بلا غلط، ما دخلني. مو مقبولة. ما دخلني. اصبحتي ما دخلني ما دخلني ما دخلني. الو، صباح الفل والياسمين والورد. ايه ايه نحن، ايه نحن لك. شوفي لك شغله، المهم تكوني تقدري تتاخري بالليل، شايفه كيف؟ وهذا الشيء بيتطلب منك انه تكوني متحررة. خلوني احكي معك. طول بالك شوي. ايه متحررة يعني تلبسي قصير. ايه يستر على عرضك. يعني لفوق الركبة. ايه حبابة ما بدها خجل، هيك بدها المصلحة العامة. الله يستر على اهاليكم، خلوني احكي. دقيقة شوي، لك شبك فوق راسي مثل ديك الحباش. ايه طيب حبابة لك شغله، طيب على القليلة فيزو. لا شوفي لقلك ما في شيء بروح موديله اذا كان الجسم لبيس. ايه خلوني احكي، خلوني احكي. لك ايه طلعي لقلك، بس تيجي انت اسالي عن الاستاذ جميل. لا خليني احكي معايا خلص. الو، لا هذا ابو كيروز بيشتغل عندي بالشركة. ايه بدك تحكي معه؟ انت بدك تحكي معه يعني، بدك تحكي معك. تعال لك. الو، انا ابو كيروز. يخرب بيته شو كهين هالابو كيروز. سمعونا شباب بدنا نحكي. ايه العين تطرق، ما بيعرف يغازل الا على الهدى. سامعك سامعك. لا لا ما في شيء. انت بتعرفي انجليزي؟ شو معنات بالانجليزي كلمة يشرب؟ 4 حروف، آخر حرف كاف. درني بجني النغنيخ كلها. يسلم هالتم. لقيتها درنك. شايف كل مين عم يغني على ليلو. إيه هات لهون، هات هات لهون. الو سكرت. قوم قوم احد خرطشنا فنجان قهوة، قوم. خرطوش فردك انا. درنك يشرب، درنك قهوة. ابوكي اللغة ابوكي. ايه شو قالت لك؟ انا اردفته لابو كيروز خصوصي مشان تحكي لي شو. قال مستعدة تلبس قصير بس بشرط واحد. شو هو هالشرط؟ كل سنتي فوق الركبة بنحسب لها ساعة إضافية. أنت بتوافق على هيك شرط؟ غلط. موافق موافق، ادفع لها 20 ساعة إضافية باليوم. ألو صفوح. هي خرجت تكون ممثلة مو سكرتيرة شقرة هي. على كيف أبو فايز. يا حظي. العمى هي ملكة جمال هي، تروحي قتل على هالعيون ما أحلاهم. يبعت لك نفيك شو حلوة، سمرة ومجذبة. على كيف أبو ياسر. ادخل ادخل. مدام هي مصنفات. ليش كل هالهدول؟ مشان سكرتيرة جديدة. اوف كل هالقد صار عندنا مصنفات؟ يخسر عين استاذ جميل، صار واحد شي 50 وحدة على التليفون بالشغل. مدام؟ ايه لا تسألني عن الكلمات المتقاطعة ما بفهم فيها، روح. لا مو مشان كلمات متقاطعة. شو بدك؟ بلالك السكرتيرة. لك مو شغلتك، انت شغلتك قهوة وشاي، ما حدا طلب رأيك. بتعمل لك مشاكل. مو شغلتك. كلهم معجبين سلفا. لك لسه بيحكي، نلع من خلقتي احسن ما هربشك، روح احيط. بكره بتقولي ابو كيروز. لك روح احيط، العمى بعيونك العمى، منين اجاني هان؟ بس يمكن ها معه حق. كيروز يا ابو كيروز، ابو كيروز تعال بسرعة. صباح الخير. صباح النور. بدي واحد اسمه الاستاذ جميل. استاذ جميل؟ ايوه ابو كيروز، ثواني وبكون عندك. امي امي يا امي، انا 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 مدام، انا انا بشع، انا جميل. ايه جميل. مموزيل. مموزيل؟ ايه مموزيل، انا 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 جميل مموزيل. انا يلي حكيت معك على التليفون. كتار كتار اللي حكوا معي على التليفون يا مموزيل. انا يلي قلت لك على الساعات الاضافية. انو ساعات اضافية مدام؟ انا يلي قلت لك كل سنتي فوق الركبة ساعة اضافية. طيب ماشي ماشي الحال. الله يصلحك، ليش تاخرتي لهلا؟ كنت تعي بسرعة، عينا سكرتيره. استاذ جميل الساعة 6 الوالدة ما عينت حدا. طيب ماشي، هاتي هاتي مصنفك. تفضل. زتيه بالارض، زتيه بالارض، لا تقربي علي. بس خلينا وينك نغير الاتفاق تبع الركبة. شوفي قال لك كل سنتي لتحت الركبة بعطيكي 10 ساعات اضافية، ماشي؟ بكره بكره بخبرك بالنتيجة. يعني بقدر بعرف قمحه ولا شعيرة؟ بكره زيوانه. شو يعني زيوانه؟ خلص اتصلي بكره. يعني انه ساعة اجي؟ لك على التليفون، على التليفون. طيب خاطرك. ابوك يا ما احلاكي. دعبلة؟ يخرب بيتها شي كتير. العمى الشاعر شو كاهن اللي قال بيتها الشعر؟ أنا شاعر. لك هذا اللي قال انه الاذن بتعشق قبل ما العين وقتها تعشق. ما بعدين انت مين قال لك تحكي؟ مين قال لك انه تحكي؟ هلا تذكرت. شفتك متفاهم انت وياها، انت حالي مخربة. ابو كيروز ببوس ايدك، اذا ما حدا طلب منك انه تحكي لا تبقى تحكي، فهمت؟ ابوك يا الدعبله، اي والله لا دعبله الرعبه تبعها. ابو كيروز اسمع لقلك، لك انا فايت لعند امي هلا مشان نقي وحده، يشهد الله اذا بتتدخل ما بتعرف شو بيصير لك. ها انا فايت هلا. احلم انا من دعوت. امي يا امي صار عندنا مصنفات خير الله. شو هذا مصنف جديد كمان؟ ايه بس ما بدنا اياه، جايبت لنا اياه وحده صارت على وش التقاعد. نحن شو بهمنا بالسن؟ بالعكس بجوز يكون عندها تجربة. تجربة؟ لا عندها تجربة ولا شيء، لساتها مدموزيل. خلاص ولا بلا قلة أداء، نحن بدنا سكرتيرة ما بيهمنا غير شيء. امي لا تعرف انجليزي ولا تعرف آلة كاتبة. ايام قواص شو عرفها؟ امي شو عرفني من موديلها مبين. على كل حال امي هدول يعني 3 مصنفات انا اللي حاطط لك عليهم نجمه، متوفر بصاحباتهم الشروط اللي بدنا اياها، ما انت ليش تعذبي حالك وتدوري؟ امي ما في غير هدول 3 خرج. خرج؟ شو عرفك؟ كل وحده عليها جسم بيطير ضبنات العقل. شوف الصور كلياتهم حلوين. شو بدك من الصور؟ كل وحده جايبه صورتها قبل 20 سنة، انا امي شفتهم على الهوا لما جابوا المصنفات. نحن اتفقنا اهم شيء الكمبيوتر والانجليزي والآلة الكاتبة. كلهم بلابل بالانجليزي ولا يهمك يا مو. طيب خذ بقية المصنفات، اتركني افكر على مهلي. امي لازم تفكري بسرعة، الشركة بلا سكرتيرة، لازم تباشر بكره. خلص ما نفكر. فردوس، فوفية، كل ارقام التليفونات موجودة بقلب المصنفات، لا تلبكي حالك. هذا اتركه. هي اتصلتي؟ ايه اتصلت. يعني انحلت مشكلتي اخيرا؟ انحلت. وانو ساعة جاي؟ الساعة 10. ولي بعد ساعة يعني. الو، اهلين ابو ياسر، الحمد لله على السلامة. عال كتير منيح، امتى رجعتوا؟ ايوه امبارح بالليل. لا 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 تحكي لي شيء هلا، بس تجوا بتحكي لي بالتفصيل. ايه هون ماشي. جميل؟ ايه؟ تعال احكي، بده اياك ابو ياسر. تسلم. الو، الحمد لله على السلامة. شو؟ لا مثل ما اتفقنا. ايه مثل ما اتفقنا. ايه لا بريجيت باردو معباية، بس يعني مو معباية كتير، بالنص يعني. ايه لا لا ولا لك فكرة، مثلها من فوق مثلها، بس من تحت مو مثلها، لا أكثر شوي. ايه الساعة 10، الساعة 10 ولي علامتك. شو؟ مع السلامة، مع السلامة. شو؟ كنا عم نحكي، عم يسألني إذا عبينا مازوت. فروج ضحكت لك عليها، قلت لها عم يسألني إذا عبينا مازوت. بتعرف بعد 5 دقايق اتصلت سكرتيرة. اتصل، أنا ما فارقة معي. أنا فارقة معي، يعني ضروري الواحد يتصبح له بشي وش حلو. تعال شوف منين هالعطور؟ هذا تبع الدعاية، لما بمشي على الرصيف بيلحقوني كلهم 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 كلهم. تعال شوف شمني. بخار فروز. اعطيني منه. اعطيك منه؟ حط لي منه، الله يخليك. حلوة. معقول يا اخو؟ خلي بخر. حاج. لا تقول لاختك ها؟ تضرب انت واللي اعطاك كالونيا، العمى ما فيك بايقة. كلهم كلهم كلهم. جزيرة 7 حروف خلق فيها نابليون. مين قال لك تقعد هون انت؟ قوم قوم. الساعة 10 إلا دقيقة. جميل هات لك بخة، هات هات راحت الريحة. ما بدي، بدي إلا لأختي. خد. باقي 5 ثواني. 1 2 3 4 5. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فوتوا على مكتبي، فوتوا على مكتبي. ممكن نشوف المدام؟ فوت حباب، فوت استنانا بالغرفة، هلا نحن جايين وفد مهم بدنا نستقبله. لك هذا الأستاذ محروس السكرتير. أنو سكرتير؟ السكرتير اللي نعته المدام. بس أنت لا اتصلت ولا جبت مصنف. لا امبارح اتصل بغيتك وانت ما كنت هون وانا رديت عليه. وامتى جاب المصنف؟ امبارح، وانا اخذته منه وعطيته للمدام. بس نحن طالبين سكرتيرة. ما قريت التأنيس بالإعلان؟ قريت، بس قلت لحالي خليني اضرب هالعجينة بهالحيط، والظاهر لزقت. لك شوفي ليش اصواتكم طال؟ هيك اتفقنا مشان السكرتيرة. شو حكينا قبل ما نروح على حلب؟ ليش شو صار؟ ما بدنا حلش. اطمنوا، ما عنده مانع يلبس قصير. قصير؟ لازم يلبس ملاية. ها إذا لا ملاية على طوله. أبو كيروز اعمل لي 2 قهوة وجيبهم على مكتبي. خرطوش فردك أنا. وأنت الحقني. أنا رايح أفطر. وأنا كمان، جينا على الريق إلا بنفطر على وجه حلو. هذا أكيد صفوح. مين صفوح؟ ابن عمه للغالي. ما زبطت معنا، حطوا الشارع. نعم، قعدت لي مثل الحراس. اخ صارت الساعة 12، ما بقى يحسن يفركها. العمى بيكون فركها وقت غطت عيني. اخ رايح بسابع نومي، لروح اندفس انا الثانية. أبوك اللي كنت لمين البيجامة؟ دي حمام سحاوي. لمين ما كانت تكون هلا أنا شو فارقة معي؟ لساتك نعسانة؟ عديتيني. ما نمت ليلة امبارح منيح من خوفي لجميل يفركها على الكازينو. وما راح؟ منين بده يروح؟ شخيره واصل لطلوع التنايا. هو وعدك ما بقى بروح مرة تانية. ما بصدق ما بصدق، صار وعدني 20 مرة. قومي قومي فيقي خليه يجي يشرب فنجان قهوة، قومي. وبلكي ما بده؟ بده ولا ما بده غصبا عن راسه، قومي خليه يتعود على الفيقة بكير، قومي تحركي. جميل. برايم بثيابك. لك قوم قوم جن. غزالة أنا أطلع لس. شو هذا ولا؟ مطعم الربيع يقدم المطرب زغلول الوديان والراقصة غزالة. ولا ولا هي غزالة. قوم هلا ما كنت تعرف انك رحت على الكازينو. قوم. لا بس أنا ما رحت. ما رحت؟ وهذا شو؟ قوم بسرعة هلا امك بتعرف. كوثر الله يوفقك، لا تقولي لأمي إنه رحت. ايه. امبارح بالليل شلحت البيجامه بالمكتب ونسيت البسها وقت اجيت الصبح، الله يخليك جيبي لي اياها بدون ما تحس امك. قوم قوم مشان امي ما تحس، وانا بروح بجيبها. روح البس اي شيء هلا، قوم. ايوه هذول. وينك معود على الدشداشة؟ عم جربها امي. ليك عيونك حمر، كتر السهر مثل كتر النوم، بس امبارح نمت بكير انت. ايه امي مكسور علي نوم. طبعا كل يوم تسهر لي للصبح، منين ما بده ينكسر عليك نوم؟ ما لقيتيها؟ لك فوت فوت. صباح الخير. صباح النور، وينك انت؟ دورت عليك بالمكتب ما لقيتك. كنت عم كب زبالة. لك شو بدك؟ شو في؟ ممكن فوت لجوا اخذ سطل مي مشان امسح؟ فوت طالما داب النخوة براسك. انا طول عمري صاحب نخوة. ما شفتك منتخي الا على الكلمات المتقاطعة. ما كان في ممسحة، هلا صار في ممسحة. عيني فوت وخوت، خلصني، لا تعمل لي منحة، هذا واجبك. يعني فوت؟ لك فوت. ليك ليك هذا اخوك دبنه، وين ما زتيتيه بيجي نايم. اها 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 كم غزالة يا شباب. مين غزالة ولا؟ قيمي لي يا لاخوك، قوم ولا جميل، قوم. مين غزالة؟ قوم روح انت لشغلك. على امك. مين غزالة ولا؟ أنا غزالة؟ شو بيعرفني انت اللي بتعرف؟ ما بعرف. مين غزالة؟ لك مين غزالة؟ ما بعرف. رخص عليك رخص، ما في على لسانك الا زيزي وفيفي وغزالة، لك امتى حتنتبه لحالك انت؟ امي بس ربع ساعة خلينا، الله يوفقك. ماشي، اندفس دمحي. جميل جميل، قوم، ما لقيت البيجامة بالمكتب. معناها شالحها بالكازينو. شو عند غزالة يا ابو ريالة. شو هاد اللي بيدها؟ ممسحة. شايفتها بطيخة ممسحة، شو جابها لهون؟ أنا صار لي كم يوم عم نق على ممسحة، يمكن حدا عرف حطوا لي إياها مشان أنا بس إجي الصبح لاقيها هون. بتعرف إنه هي بيجامة جميل؟ شو هالحكي؟ يمكن انهرت عم حطوا لي إياها مشان أمسح فيها. لك شو انهرت وما انهرت؟ هي شاريتها صار لي يومين، رايحة أشوف شو اللي جابها لهون. جميل جميل ولا؟ لساتك مدفوس؟ قوم لشوف. جميل. اخ شو في؟ هي البيجامة شو أخذها على المكتب؟ بيجامتك شو أخذها على المكتب؟ بيجامتي راحت على المكتب؟ الصبح كانت بالمكتب. كوثر كوثر، شو في؟ قومي اسمعي العجبة اللي صايرة. أنا عجبة؟ قال بيجامتي فايقة بالليل ورايحة على المكتب. حلوة. بلا مسخرة تضربي منك. إله إله إلك، شو أخذها بيجامتك على المكتب؟ أمي شو بيعرفني؟ هلا بنروح شخصيا بنسألها، قوموا شباب نسألها، يلا. عم بقول لك بيجامتك شو أخذها على المكتب؟ شو بيعرفني أمي؟ بركي حدا فايت أخذها من خزانتي وحطها بالمكتب. ولا كيف حدا بده ياخذها من خزانتك وأنت في ذلك الوقت لابسها ونايم فيها؟ معناتها ما زبطت. أمي شلون بدنا نزبطها؟ زبطت؟ أمي شو بعرفني شلون صايرة الشغلة؟ الشغلة بدها خبير نفسي. لتكون امبارح رايح على الكازينو بغيابي وقت اندفست. أمي شلون بدي اروح على الكازينو؟ مو انت قلتي انه كنت رايح بسابع نومي الساعة 12؟ امتى؟ لما شقيتي الباب علي. يا مقوص، معناتها كنت فايق. ايه كنت فايق امي. عينك لقيت. انا روحي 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 لبرا، يلا انقلعي، عم اقول لك انقلعي. ابو كيروز. خرطوش فردك انا. بطل لي هاي خرطوش فردك، شو عم بلعب باصرة انا وياك؟ باصرة؟ باصرة ابوك يلعنك. زدت لي هالضرابة من ايدك وما عمل لي قهوة. خرطوش فردك انا. الخير ست الكل. صباح النور، الحقني. سكر الباب. بدي اطلب منك هالطلب. مري ست الكل. بدي اياك تراقب لي جميل. بإيش؟ بصراحة كل يوم عم يروح يسهر بالكازينو وأنا مو مرتاحة وعم يكذب علي وأنا مالي عرفانة أحط له حد. هي ما في أسهل منها مدام، أنا معارفي كثير بالكازينو. ليش أنت كمان من رواد الكازينويات؟ لا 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 لا، أعوذ بالله، بس معظم مدراء الشركات كنت أشتغل معهم كانوا يعملوا عشاء عمل بالكازينو. على كل مو مهم، بدي تراقب لي تحركاته حركة حركة. ولا يهمك مدام، أعطيني شي 20 صورة له. ليش؟ مشان وزعهم على الكازينوهات. ماشي، بكره الصور بيكونوا عندها. على شو عم تتفرج؟ هدول صور امبارح تبع الكازينو. هات لشوف. يا سلام، العمى شو هالمصور الحمار؟ هذا المصور حمار، لك صورتي مع غزالة مطير لي راسي. ايه هون مطير راس غزالة كله. شو الفائدة من هالصورة لكان؟ سيدي أحسن، أنا أساساً الشقفة الوحيدة اللي مو عاجبتني من غزالة هي راسها. أنت تصورت مع بلبل وديان؟ لك شو هالمطرب التنكات البلبل والوديان، لو سموا وطواط المغاور كان أحسن. اليوم بدك تروح؟ لنشوف إذا جميل دبرنا بطاقات ولا لا. هالجميل مدبر حاله تمام مع النسوان، ما شفت غزالة كل فتلة بين الطاولات تيجي لعنده؟ إيه لأنه ولا وتكي. هلا يلي ولا وتكي بيحبوه النسوان؟ لا يا فهيم، ولا وتكي لأنه كل ما مرقت من جنبه بيكون زت عليها كوشة مصاري. لكن ليش كانت تجي لعنده مفكر؟ لو اجت لعندك ما كنت قصرت. أعوذ بالله، يا أنا امبارح هزت لي مرتين، قمت حطيت رجلي بظهرها افرنك ما شوفتها. هلا شلون بدنا نشوف جميل؟ بدنا نعرف على انه مخدة بدنا نحط راسنا الليلة. اطمن، بيكون اشترى البطاقات، لا تخاف. تعرف سمعت انه في فرقة نازلة جديد. شو اسمها؟ ستريبتيز. ستريبتيز معناتها خرج أكابر، خرج عائلات. شو رأيك أعزم عليها فردوس؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مية. ابوك يا ال condition، ابوك. لك شو هالفوضى هاي؟ شو هالفناجين قهوة على بكره؟ كذابين يا جميل. عامل لك اياها بمسحها يا جميل، بدي اعمل لك اياها بمسحها وانزع لك اياها. ابو فيروز لسه ما خلص التنظيف. شو هادي بايدك؟ جلابية يمكن هي. هلا مقوص، انا بفرجي. صباح الخير. صباح النور. الحقني. حلو، جيت الرزقة. وينك يا كلمات متقاطعة؟ صباح الفل يا ست الكل. لا ما بتكمل معي. هي دفعة الجرابات. امتى شحنتوها؟ امبارح. وهي دفعة الحفاضات الفرنسية. وصلت؟ امبارح المساء، واليوم وزعناها على تجار الجملة ونصف الجملة. أنا برأيي عباس بيك ما نعطيه، خليه بلا حفاض. مزبوط، خليه بلا حفاض مشان يعرف يضارب مرة ثانية. لسه عنا نص المستودع من تحت راسه، هيك بنضرب له اسمه بالسوق. إذا بتخلي لي إياه أزلط أملط ويفلس لا تعصب. ولا يهمك مدام، هي فاتورة الأستاذ جميل. هات لشوف. العمى بقلبهم العمى، صاروا يبعثوا لي فواتير من الكازينو كمان. لا الفاتورة هي أنا جبتها، جميل دفع كاش. العمى ل 25,000 ليرة، بدي أفهم على إيش؟ بيكون عازم حدا معه على الطاولة مدام. لك شو عم يطعميهم خروف محشي؟ السيد جميل كريم، وهي ال 25 هي فتة على الرقاصة. لك كريم ولا غشيم؟ لك يخرب بيته، عم يشوفنا عم نشق حالنا لنطالع الفرنك وهو بيصرف لي اياهم على الرقاصة. أنا عم استناه للساعة 12، لك يخرب بيته إمتى عم يلحق يروح؟ السهرة بتبلش هنيك بعد 12 مدام. أبو كيروز، خرطوش الفرد شيكك أنا. خرطوش اللي يبجك بج، هي الكلمة ما بدي اسمعها منك مرة ثانية. بعمر عيوني. غازو لا، مو ناقص الا تغازل كمان، أنا بس نادي لك بتقول حاضر حاضر وبس. حاضر وبس. بتنزل على السوق تشتري لي جنزير وقفل يلي بيقفلوا فيه الدواب. حاضر وبس. 15 متر. متر ينطح متر. تور اللي ينطحك، روح. أبوك يا التور. روقي مدام روقي، ما بصير غير مثل ما بدك. خلص. صرت مصدقتك 20 مرة وكل مرة بتكذب علي، ها؟ هيك أحسن. جنزير؟ ليش جنزير أمي؟ شو شافتيني بهيم؟ بدك 100 سنة لتصير بهيم، لك في بهيم بفت على رقاصة 25,000 ليرة. بهيم شو بفهموا بالفن؟ هيك أحسن، لا بتنام بين القبور ولا بتشوف منامات شروي غروي. أمي شو بدي أعمل إذا انزركت؟ انزركت؟ جنزير طوله 15 متر، متر ينطح متر، بياخدك لوين ما بدك بالبيت، هيك بنام مرتاح أنا، فهمت؟ لك منين بيطلعوا بهالأفكار؟ وقاعدة طول النهار على الدش عاملة حالها ذكية. ونسيانة تحطه كمان. إيه نحن اللي بنخبيه. غزالة وزغلول الوديان يا بي. نعمة عن جد. باي. لك افوت. أنا محروس مدام. محروس، تفضل فوت. يسعد لي صباحه كل ما رف بجناحه. صباح النور على البنور. شو هي؟ فاتورة الأستاذ جميل. إيه لا عود عود، معلوماتك كتير كتير غلط. جميل امبارح ما طلع من البيت. شفته بعيني. شلون شفته بعينك إذا أنا كنت مربطته بجنزير بإيدي قبل ما أنام؟ مثل ما عم قلك، وبالعلامة كان حاطط شنطة على كتفه طول السهرة. أنت شو أخذك لهنيك؟ كنت معزوم. هلا بنشوف، أنا بفرجيك يا مقوص. جميل جميل ولا جميل؟ كيف فكيت الخيط؟ انا ما فكيته. شلون طلعت لكان؟ انت نسيانة تربطيه من الجنب الثاني امي. وليش ما قلت لي انه نسيتي؟ امي شو شايفتيني فساد؟ مو من اختصاصي. ماشي انا بدبرك. امي تعال فكي لنا اياها. محروس الحقني. كوثر، كوثر، يا كوثر، كوثورة، كوثر. شباب الله يرضى عليك ساوي لي فنجان قهوة، راسي رح ينفجر. شبك حبيبي، شو صاير لك؟ ما بعرف، ما بعرف شو صاير لي، عينه صابتني. ما بتعرف ما؟ لا. ايه ضلك روح على الكازينو، بده يصير فيك أكثر من هيك. اخ انا الكازينو، اخ كوثر، كوثر شوفي عيني هي مغبشة. غبشة؟ ايه. وهيك؟ لا هيك أحسن. منيحة؟ ايه منيحة. منيح. عم تقولي ليش عم روح على الكازينو؟ ايه ليه؟ اخ جوي الكازينو جوي، هنيك بالكازينو بشوف الواحد وش حلو مثل العالم والناس، بيتعلم الحياة. اخ فكرني جد ما بعرف شو في بالكازينو ما؟ شو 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 في ولا؟ شو في يعني؟ شو في بنات عم تروح تتفرج عليهم؟ لكن شو بدي ساوي؟ شو بدي اقعد معك ومع امك؟ بتحطوا راسكم وبتناموا، انا مع مين بدي اسهر؟ ايه فقس على الساتلايت. فقس على الساتلايت، الله لا يوفقهم، صاروا مشفرين ثلاث ارباع المحطات. اخ وليه؟ رح ترافقيني؟ قومي ساوي لي فنجان قهوة، قومي. راسي دخيلكم. لحظتين دخيلكم. كيفك هلا؟ احسن تمام. اخ اخ الله لا يوفق السهر. اخ شو رجعوا شفروها؟ أنا شايف لك إنه غزالة طابسة بجميل، الشغلة مو شغلة مصاري. إيه وأنا هيك شايف، مشان هيك كل ليلة عم يحجزوا لنا هنيك. بقولك بيكون محروس إلا لفردوس إنه شافنا امبارح بالكازينو. لا لا ما بعتقد إنه شافنا، وإذا شافنا ما بيسترجي يحكي. على كلين خلينا نتأكد. أبو كيروس، يا أبو كيروس، خليه يجسمنا قبل. خرطوش فردك أنا. أبو كيروس روح اتطقص لنا، شوف لنا إذا محروس قال للمدام إنه شافنا امبارح بالكازينو ولا لا. شو؟ بدي اشوف لكم إذا محروس قال للمدام إنه شافكم بالكازينو ولا لا. أيوه يلا طير. فوت لك فوت. مدام بدك قهوة؟ لا. طيب شاي؟ ولا بطيخ شاي. ممكن سؤال؟ إذا كان مشان السلفة لا تعذب حالك، ما في داعي. لا معي والحمد لله والله كافيين. وإذا مشان البطيخية الكلمات المتقاطعة كمان لا تعذب حالك، ما بعرف. لا كمان مو مشان كلمات متقاطعة. لك شو بدك؟ ممكن أسألك سؤال صغير؟ تفضل سأل. محروس جيب لك شيء سيرة مشان الكازينو؟ أولاً اسمه الأستاذ محروس، ثانياً ما دخلك أنت، شو دخلك؟ لأنه أبو فايز وأبو ياسر كلفوني أسألك إذا كان الأستاذ محروس شافهم هن وجميل بالكازينو ولا لا؟ اطلع وسكر الباب وراك. معناتها ما زبطت. أبو فايز وأبو ياسر الشركاء الثلاثة كملت. ما بتعرف. لكانت سهل، الله معك، سكر باب وراك. عين العقل، معناتها لازم نشوف جميل. وليش بقى؟ بنحجز لحالنا، شو بدنا فيه؟ هلا نحن مو هاممنا غير الحجز. جميل بيظبط لنا قعدات مرتبة. لك أنا مرتبة أنت الثاني، بياخذ غزالة لحاله وبيعطينا عنود وبديعة. حتى بديعة اللي مو عاجبتك ما بتقعد معك إذا ما جميل حكى معها. جميل عم يدفع للصبايا، ليش لحتى ندفع نحن؟ ادفع، مين ماسكك؟ خلاص خلاص معك حق. إيه صار لي ساعة عم اقول لك بلا جميل ما بيمشي الحال، ما عم تقتنع. مين بغار بغار على بالك؟ ولي ولي لك عصيتي عليها كثير بقى نفسي، ولي رح اختنق. لك فلت اجرك، فلتها، لا توترها، خليها رخيانة لشوف، لشوف الليلة شلون بدك تطلع. لسه ما صارت الساعة 8، قبل ما تنامي بتربطيني. اليوم معزومين على سهرة، ما بدي تفركها بغيابي. طبعا انتم بتروحوا بتسهروا على كيفكم، بس انا راس طرش انزرب هون معلش. خلص ولا انا ما بسهر سهرات شرشوحة مثل حكايتك. كوثر رايحة معي؟ ايه. خذوني معكم. لك يا مقوص سهرة نسوان مالك مطرح. مشان هيك خدوني معكم، اصلا العالم ليش بيروحوا على الكازينو؟ مشان النسوان، لو بياخذوا هالرجال على سهرات النسوان كانت بتسكر الكازينو. ها بلا لك ولا اوعى تحاول تفكه للقفل لانه ما رح يمشي الحال. كوثر، كوثر، ايه تعالي لك حبيبتي، خليكي هون ايه حبابة مشان تفكي لي القفل اذا صار حريقة. ولك رح احط لك طفايه. امي بلكي صار زلزال، هذا الانهدام السوري الافريقي مو هديان باله. لك لا تعقد لي اياها المسالة، ما رح يصير زلزال بهالساعتين. روحي خبريني روحي، جبت لك كم شريط فيديو تحشر وتفرج عليهم بتتسلى. لك يلا كوثر تاخرنا. جميل نام بكير، اليوم السهرة النا. ارحى امي طوله على قد لنا على الباب، حاسس حالي مثل الخروف. الو، مساء الخير ابو ياسر. اخي جيب قفايز وتعال عندي، ما بقدر لاقيكم على الكازينو، ما بقدر. لا ماني مريض، ماني مريض. إيه بس تجي بحكي لكم. ايه وينها؟ جيب معك مفتاح رنش. ايه افتح معي تحقيق، يخرب بيته ما اساله. ياسر امسك لك، يلا لف لف. العظيم يا رب. لك على مهلك، على مهلك، على مهلك، على مهلك، لك دير بالك يا ابني، لك كل ارض بيايا. ابو ياسر دخت دخت دخت. على مهلك. شو هاللبكه لبكنا حالنا، ما كان احسن لو قطعنا الجنزير هيك نفك الشوفاج؟ لك لا ابو فايز، لازم نفك الشوفاج، اذا قطعنا الجنزير ما بنعود نحسن نلحمه، امي كهينه بتنقطع. هلا شلون بده يتحمل معنا هذا بالتاكسي؟ اللي لتكون؟ ابو ياسر هلا بتجيبوا لي pick up، بتحملوني انا والشوفاج وانتم بتاخذوا تاكسي وبتسبقوني على باب الكازينو. ايه ماشي يلا تعالوا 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 تعالوا. لك انتم ما بتستحوا على حالكم، شلون بتتركوه هيك؟ عودتوا لي اياه يروح على الكازينيات؟ عدم مؤاخذة يا ام جميل، ابنك ما شاء الله بيعلم بلد. بعدين ما كان في مجال نقرب ناحه لانه هو كان بنص المعركة. خوش انا حاولت بس الشوفاج علق بين شجرتين، يعني ضروري تربطيه بالشوفاج. من اليوم ورايح جميل بدي اربطه بايدي مشان ما يفركع. لك بس اللي بدي افهمه انتوا اثنين شو اخذكم على هيك مطارح كلها مشاكل؟ هي أول مرة بيصير فيها ضرب رصاص آنستي سيدتي. هو كل الحق على غزالة، هي الرقاصة اللي بيحبها جميل. شي حلو شي حلو، كلياتهم بدهم اياها تسهر معهم على الطاولة وهي ما بتقعد الا على طاولة جميل. هي لو قبلت وراحت سهرت معهم ما كانوا خردقوه لجميل. بعد معركة امبارح فوداس انصراف. فرج اطلع. ما بطلع. لك عم طلع. لا فرج ادخل. كرمالك طلعت بالاسانسير انا، بس كرمالك تعال. فرج. مرت عمي افتح الباب، جبت لك جمولة سالم مسلم كامل مكمل فعي زلغوطة. ولك يا أخي وين صرختي يا واد؟ أنا ماني حسنانة. لك أمي أنا جميل. شفروا لجميل يا أمي. طولي بالك مرت عمي، تحت الشاش تحت الشاش، طولوا بالكم، ما في شيء محرز، ما في شيء محرز. هدي هدي امسك حبيبي امسك. امسك يا روح. ما تلف عليك يا جميل، ما هدي حالك هدي حالك. أنا قلت كف. لغزالة واشتغلت لك الكفوف والطيارات علي مثل حرب التتر يا أمي. بس أنا ما سكت لهم أمي، ما سكت، شلحني صباطي، ما سكت لهم. ركضت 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 ركضت، جبال تقيمني وجبال تحطني، وديانة تشيلني وديانة تحطني، هيك لحتى وصلت نواحي النبك، لقيت شجرة وتعربطت فيها واشتغل لك التشبيط من ورا. أمي كانوا راح يحلوا لي من ورا. بس بدي أعرف مين هذا ابن الحرام اللي فلت لي أصابيعي، ونفس العملية اللي صارت من ورا من قدام، تشطيب تشطيب. هجموا علي كلياتهم أمي، كل تبعات الجوارح، لحتى اجى أسامة رحمة الله عليه فلتني من بين إيديه. شعلوا لي التلفزيون. ولي علي عليك يا جميل، أنا الحق علي، لو ما ربطتك بالشوفاج كنت قدرت تهرب. وطي راسك أمي، أنا لما قدحني بالقنينة رفعت راسي. وطي راسك، أنا بدي أرفع راسك. شلون بدك ترفع لي راسي؟ لو صار لك شيء كنت بهدلتني قدام العالم، كانوا قالوا ابنها مات بالكازينو. يا جمول حبيبي لا تحكي لا تحكي، معلش هلا إذا حكيت بتنفتق لك شيء بعدين. ما مهم، المرة استنجدت فيي وأنا حميتها، قلت لهم ما بتاخذوها إلا على جثتي. وشو الفايدة؟ هي أخذوها. صحيح أخذوها بس على جثتي. لك حاجتك حكي بقى، شوف شلون ملفلفينك من فوق لتحت، العمى تقول سالخين جلدك عن عظمك. بدي اتجوزها لغزالة. ليش انت بقى تقدر تتجوز بعد هالصواب؟ وليش ما اقدر اتجوز؟ انا ما تصوبت غير بمعدتي. لكان ليش لافينك مثل اليبرقة؟ تشطيب تشطيب ومواس كباس. بدي غزالة يعني بدي غزالة. شوفوا لا، كله كوم وجوازك من غزالة كوم. إذا تفكير بس بتفكر إنك بدك تتجوز غزالة بعوزك ولا؟ لك ابني هي مرأة القصون من تحت باطها. ابو كروز ما بسمح لك تحكي هيك عن غزالة. غزالة صحيح ظروفها صعبة بس شريفة. صحيح ابو كروز، الكلمة اللي سألتني عنها بالسيارة كم حرف؟ 3 أحرف. أحد. أحط. صحيح مرت عمي، أنا لازم أتصل بالضيعة مشان قرايبيننا كلهم كلهم يجوا لهون. ما في داعي لبكوا حالهم، جميل كلها كم يوم بيقوم بالسلامة. ما بصير مرت عمي بعدين بيزعلوا. ما بصير أصلاً يعرفوا. شو هالحكي؟ بدهم يعرفوا، أنا إذا رحت على الضيعة بدهم يسألوني، ما بقدر بكذب رح أقول لهم. لا تكذب، اعمل حالك مالك خبر. بيعرفوا من حدا غيري. لا تعمل لي معرض أنابيز هون. بدي أقول لهم بدي أقول لهم بدي أقول لهم، هذا واجب. ولا جميل، أنت ليش مصايبينك هون؟ لكن مو كنت حامل الشوفاج. مرحبا، جميل هون؟ نعم خير، شو في؟ لكن طوق شبك لسانك اكله القط. في وحده برا بتطير العقل، بدها جميل. غزالة غزالة، اهلين غزالة. صباح الخير. كانوا صباحا، صار الساعة 3 بعد الظهر. أنا في الساعة 2، يعني بالنسبة إلي الصبح. أو شو بدك مننا؟ ما بكفي اللي صار بسببك؟ بسببي؟ بسببك؟ لك بسبب مين؟ لو ما دافع عنك ما كان صار فيه. دافع عني؟ قال دافع عني قال. لو ما وقفت قدامه وحميته ما كنتوا شفتوه هون. لو وقفتي قدامه كنت اكلتي لك شي رصاصة على القليلة. بعيد الشر، أنا ما حدا بيقوس علي، أنا مطلوبة حية. أصلاً الكل كان عم يدافع عني. أهلين غزالة. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك ست غزالة، الله يسعدك ويبعدك، بكفي اللي صار من تحت راسك. ايه بكفينا بلاوي من تحت راسك. لسه بتقولوا من تحت راسي؟ أنا ما دخلني، هو كان مربط بجنزير وراح دعوسه، بعدين ما حدا قوس عليه. 10 رصاصات بجسمه. رصاصات طايشة. لك يا ست الحسن والجمال، اجيتي تسلمي على جميل، كتر خيرك، بس لا ترجيني خلقتك. أنا مالي جاية سلم، أنا جاية آخذ مصرياتي منه. أنا مصريات؟ أنا دفعت عنه، فكرته مات، ولما سمعت إنه ما صار في شيء قلت لأجي وآخذ حسابي منه. ولسه عم تقول بدك تتجوزها؟ يتجوزني؟ إيش هو أنا ناقصني أولاد؟ عطونا حسابنا وخلونا نمشي. غزالة أنا بحبك. جميل بلا عواطف مشلخة. قديش حسابك؟ 15500. اف، مشان ايش؟ حساب الطاولة، تفضلي وهي الفاتورة. ادفعي لها امي. ايه بس هدول 8000. مزبوط، في 7500 حساب خاص. حساب ايش؟ جميل بيعرف. ليش انا كم مرة ما حسبتك وليه؟ صار لك 20 يوم عم تدين على حسابي يا مقمع. شو عم بيضحكك؟ لا ما في شيء ما في شيء، بس يعني انت شلون بتديني على حساب؟ معي دفتر مثل دفتر السماع. خرطوش فردك دينيني. شيء خرط خرط. خلص خلص رح اكتب لك شيء. ما باخذ غير كاش. فراج انزل لي على البنك واعطي لي اياها 16000. 15500، انا ما باخذ اكثر من تعبي. فراج غزالة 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 غزالة. شفتي امي؟ شفتي ليش بدي اتجوزها؟ البنت حقانية ما بتاخذ الا تعبها. الحمد لله على السلامة يا ابوك يا مرة. ان شاء الله خلصنا من هي حكاية الشاش واللفلفة. خلصنا، ايه خلصنا. بيع علينا بس الفقرات القطنية. يعني لا عاد في دكاترة ولا مستشفيات؟ لا امي بيع علي كم جلسة كهرباء وبعد منها بقدر اروح واجي. انا ما صدقت امتى وقفت على اجريك، معناتها بدك شوية راحة. فعلا لازم ارتاح. ايه ايه وانا كمان مرت عمي لازمني كمان راحة، يعني من كثر ما رحت وجيت وراه على المستشفى. رح روح 10 دقايق ارتاح واجي. لا لا تعال اقعد، ما عاد تبحزي، صارت الدنيا المساء الساعة 7 صارت. شوفي ليش الغمس فوق راسي؟ نحن ما في شيء، ما في شيء، ما في شيء. Messy chemicals that turn into toxic slime. Easy Stripper's high الشيء tensile اللي عم steel يصير. fingers gently yet totally erase old paint with no محروس محروس. شو صارت نوبتي؟ لا باقي لك ساعة. كان شو بقى؟ هلا لو بتجيبوا لنا شي بارودة ولو كانت دك مو أوجاع. قلت شو البارودة؟ لكن إذا طلع جميل بيش أنا بدي أوصل. لك يقطع عمرك ما أغلظك بارودة قال. بس تصير نوبتي فيقني. فراج فراج لا فراج فراج. يخرب بيتك بهالنافوخ، ابوك يا النوم الجحاش. إذا طلع من هون كرخة واحدة على راسه بجيب له راسه شقفتي. العمى بيموت هيك، ما بيمشي الحال. طيب إذا سلخته على مصدغه هيك بيهروا أسنانه. حلو، منين نجيب الأسنان؟ من هون، من هون بالسحب مو أكثر. إذا حطيته هيك مثل طاولة البلياردو بنقفوا على عينه نقفة واحدة بيرجع على التخت. هذا مبين عليه بده يسهر. طيب أنا هلا ليش ما بفوت بسهر معه وبحل لي كلمتين أحسن ما أنام؟ جميل جميل. لك شبك، شو في؟ شو في؟ جميل هرب، جميل هرب. الله. شو في؟ شلون بيهرب وانتم ثلاثة موجودين؟ شو بعرفني؟ يمكن نط من الشباك. كيف بده ينط من الطابق السابع؟ لك صحيح، شلون بده ينط انت الثالث؟ عم تعالوا شوفي خير، اللهم اجعل خير. في واحد وقعان بالمدخل. جميل جميل، تعالوا حاولي. غزالي وبلبل الوديان يا بي، غزالي وبلبل الوديان يا بي، غزالي بلبل. لا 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 لا. فرج فرج. قلت لي جميل واقع تحت معناك هالعلامة اللي حاطط لي اياها، شوفها، شوف لي هالدب هاد، لك تفشوا لجوا بلا فضايح قدام الجيران. فشوا فشوا شو شوي شوي عليه، فشوا محروس. لك شو بتعشي؟ يا على عيونه هالمقوص شو بيطلع معه افكار. وعيتنا فرج. كوسورة صحي ابوك يا الحب. شو شفت لك منام؟ شفت حالي بهالترين وبوشي عالزبداني. اهلين وسهلين. اهلين، تسلم لي يا غالي. حطي لي هي. ضروري؟ ايه ضروري. لكن بقى انت وياه اسمعوا، لازم نسكر عليه ونسد كل المنافذ مشان ما يزمط مننا مرة تانية. ما في داعي مرت عمي، ما في داعي، أنا لقيت حل للموضوع. شو الحل برأيك؟ بعدين بنحكي فيه مرت عمي لأنه خاص عائلي. حطوني أنا آخر شيء بالمناوبة، امبارح ما حدا ناوب غيري. ما في داعي، ما في داعي اليوم لا للمناوبة ولا للحراسة، لأنه كلياتكم اليوم رح تناموا ببيوتكم. إيه؟ تصبح على خير مدام. أهلين وسهلين. آمين. إن شاء الله بنرد لك إياها بالأفراح، تعبناك معنا. أنت سالي. الله يعطيك العافية، مع السلامة. يلا أبو كيروز يلا. قلنا لحالنا رح ننام بال condition اليوم. إيه تعال بلا condition بلا اليوم. تفضل مع ألف سلامة، مهون يا أبو كيروز. لك تعال فهمني شو عملت. بصراحة يا مرت عمي، أنا ما هان علي بنوب كل يوم اثنين غربتلية يناموا هون بالبيت، وهن كل شوي شايفينك أنت وكوثر بروب النوم. ليش بروب النوم؟ للكاحل، بعدين أنا مو طالعت لهم mini-jupe. على عيني وراسي، بس امبارح لقحت عيني عليكي، وشي احمر من الخجل لما شفته لمحروس عم يبحلق. وين عم يبحلق؟ وين بده يبحلق يعني؟ عدم المؤاخذة مرت عمي، روبك بخايل. اسكت ولا شو مخايل؟ خلصونا بقى، شو عملت؟ أنا ما عملت شيء، بس إذا تحرك جميل من فوق التخت أكيد رح يصير شيء. شو صار؟ شو صار؟ شفتوا؟ شايفين؟ شايفين؟ كل ما نويت تروح على الكازينو رح يصير فيك هيك، رح احط لك لغم تحت التخت. حطوا الشارع بده يروح يغسل أيمن.